السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الدوزيام فيديو الخاصة بلو كور ديال لا ميكرو ايكونومي. بالنسبة لا بروميير فيديو شفنا فيها واحد لانتروديكسيون جينيرال على لي مارشي وشفنا لو تيب دو مارشي دو لا كونكورونس بور اي بارفيت. في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفو لي كونديسيون ديكيليبر ديال لونتربريز et bien le marché pour la concurrence pure et parfaite. Analytiquement, le profit total de l'entreprise résulte de la différence entre sa recette totale, c'est-à-dire son chiffre d'affaires et son coût total. يعني كيفاش تنحددو le profit ديال l'entreprise. يعني الربح يعني تيساوي لينا la recette totale ياك la différence يعني recette totale moins le coût total. شنو هي la recette totale؟ la recette totale هي le chiffre d'affaires. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. بالنسبه ل recette totale مثلا انا واحد الشركه تنصايب تليفونات، يعني مثلا صايبت 100 تليفون ياك، صايبتهم وبعتهم مثلا ب1000 درهم. شنو هي la recette totale؟ هي ديك 100 تليفون فوا 1000 درهم، هي لا غوسيت توتال ديالي، هي الربح ديالي، هي لا غوسيت توتال. شنو هو لو كو توتال؟ بالنسبه لو كو توتال مثلا انا هاد التليفونات ما جيتش وصايبتهم هكاك، يعني صايبتهم بشي حاجه، يعني ديك الحاجه شريتها، ديك الحاجه اللي شريت يعني هي التكلفه باش شريت هذيك باش صايبت التليفونات. يعني لا غوسيت لو بروفي الربح ديالي هو داكشي اللي صايبت وبعت بالثمن ناقص تكلفة ما صايبش داكشي، هي اللي غادي تعطيني الربح لو بروفي. سي بي اي لو بري قالك يعني لو بري دو فوند unitaire de produits sur le marché et que la quantité produite est vendue. يعني كما يعني لو بري هو بي و لا كونتيتي هي كيو، كنرمزو ليها بكيو. l'équation de profit total s'écrit le profit égale la recette totale moins le coût total. إذا قلت لكم بلي هاد لا recette total شحال كتساوي بي فوا كيو، يعني لو بري فوا لا كونتيتي moins لو coût total، يعني تا هو عنده واحد لا فونكسيون ديالو. دونك le profit est maximum si le dérivé première de sa fonction par rapport à Q est nul et sa dérivée seconde est négative. يعني هادشي اللي غادي نشوفو في هاد ليكواسيون l'équilibre de marché et de l'entreprise à court terme. Donc condition de premier ordre يعني la dérivée ديال le profit ياك اللي شفنا الفوق على لا ديريفي ديال كي خصو يكون تيساوي زيرو، يعني هذا هو الشرط الاول اللي خصو يكون عندي. الا درت لا ديريفي ديال لو بروفي على لا ديريفي ديال لا كونتيتي غادي يخرج لي بلي بي موان لو كو مارجينال، لو بري موان لو كو مارجينال تيساوي زيرو. شنو تتعني هادي؟ الا رجعنا لو كو مارجينال للجهه الاخرى يعني لو بري تيساوي لو كو مارجينال، يعني هذا هو الشرط الاول ديال ليكيليبر في لو مارشي ديال لا كونكورونس بيور اي بارفيت. عقلوا عليها مزيان. بالنسبه للكونديسيون دو دوزيام اوردر يعني خصو يكون عندنا لا سكوند ديريفي ديال لو بروفي على لا دوزيام ديريفي دو لا كونتيتي صغر من زيرو. إلا درنا هاد لا ديريفي ديال لو بروفي لا ديريفي دوزيام ولا سكوند ديال لو بروفي غادي تخرج لينا بلي ناقص لا ديريفي دو كو مارجينال على لا ديريفي دو كي، حيت بقات عندنا هنا بي موان كو مارجينال، بي غادي تمشي غادي تبقى لنا ناقص كو مارجينال، يعني موان لو بروفي لو كو مارجينال على لا ديريفي دو لا كونتيتي صغر من زيرو. يعني الا بغينا نحيدو هاد لو موان يعني خصنا نقلبو الاشاره، يعني لا ديريفي ديال لو كو مارجينال على لا ديريفي ديال كي سوبيريور ا زيرو، يعني هادو هما لا دوزيام كونديسيون ديال ليكيليبر. قلنا لا بروميير
La première condition, il y a le prix est égal à le coût marginal. Ou la deuxième, le profit, la dérivée de le coût marginal, elle est la dérivée de la quantité supérieure à 0. Voilà. Donc, puisque en situation de CPP, le prix est une donnée. يعني نعم الشروط ديال لو سي بي بي لو مارشي دو سي بي بي هو انه لو بري تيكون معطي يعني تيكون في لو مارشي نفس لو بري. Le prix est une donnée de marché. Il représente pour l'entreprise la recette moyenne et également la recette marginale. يعني كيمثل لنا la recette moyenne et la recette marginale. Donc la règle de maximisation de profit dans ce cas, le coût marginal égale à Pi, le prix, égale à la recette marginale, égale à la recette moyenne. يعني هذه هي القاعدة اللي خصكم تعقلوا عليها في هذا الفيديو هذه. يعني بلي لي كونديسيون ديكيليبر في لوكا دو سي بي بي لو كو مارجينال تيساوي لنا لو بري تساوي لا روسيت مارجينال تساوي لا روسيت موين. يعني هذه خصكم تعقلوا عليها مزيان حيت غادي تحتاجوها في لي زيكزارسيس. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.